تعالوا نشوف الاورتيك فالف. الاورتيك فالف لو احنا خدنا اورتيك فالف ستينوسيس، خلاص هنرسم رسمتنا الجميله عادي خالص. ادي الرسمه بتاعتنا. ده S1 وده S2 وده S1. S1 المفروض مين المسؤول عنه؟ الميترال والترايكاسبيد. وهنا خلاص عرفنا ان هنا السيستول وهنا الدايستول. خلاص نقولها تاني عشان الناس تفهمها. الميترال والترايكاسبيد. الميترال والترايكاسبيد انا بسمع الصمام امتى؟ بسمعه لما يكون في كلوجر. امتى الميترال والترايكاسبيد بيقفل الميترال امتى انا عايزهم يقفلوا اوقات ما يحصل كونتراكشن عشان اضخ الدم في الشرايين، فيبقى امتى؟ في السيستول. يبقى اللي بعدها ده اسمه السيستول. خلاص. الاس 2 بتمثل الاورتيك والبلمونري. تمثل الاورتيك السيستول بتمثل الكلوجر، يبقى الاورتيك والبلمونري كلوجر. امتى ببقى عايز الاورتيك والبلمونري يقفلوا؟ لما يكون الدم الهارت يملى، يعني الهارت في ريلاكسيشن، يعني في الدايستول، فده الدايستول. تعالوا ناخد الاورتيك ستينوسس. اورتيك ستينوسس يعني الصمام ضيق، تمام؟ يعني الصمام مش عارف يفتح او فتحته مش مظبوطه. انا عايزه يفتح امتى؟ المفترض ان عايزه يفتح كويس امتى؟ يفتح كويس اثناء ما انا عايز اضخ الدم في الشريان، في الشرايين، يعني في السيستول. تمام؟ فلما يحصل لي اورتيك ستينوسس هسمع الميرمر فين؟ في السيستول. اهيت بيعتمد صوت الدم فيها بيعتمد على البريشر، ما بيعتمدش على الاستينوسس، ولا بيعتمد على الفيبروس والكلام ده. الدم هيعدي من هنا، يفضل الضغط يزيد هنا لغايه ما يقفل يقفل مين؟ يقفل هذا الصمام. لو استينوسس يعني الدم المعدي قليل، يعني البريشر اللي هيبقى بعد الصمام هنا هيبقى اقل من الاول، فالصمام هو بيقفل. تمام؟ هيبقى صوته عامل ازاي؟ اقل شويه، فالسكند هارت ساوند تقل. في الاورتيك ستينوسس السكند هارت ساوند تقل. ادي اول حاجه. تاني حاجه، احنا قلنا ان في ستينوسس يعني الدم اللي معدي بيقل، الدم المعدي قليل وفي حته ضيقه. خلاص. وهسمعه في السيستول. يعني هنا احنا قلنا ان الاورطه مش عارف يفتح كويس، واحنا قلنا احنا عايزينه يفتح امتى؟ يفتح اثناء السيستول. لما يفتح اثناء السيستول ماشي، هو في ستينوسس ضيق، خلاص الدم هيعدي شويه في الاول. خلاص. وهنا ريجيد. احنا قلنا لو انتوا فاكرين قلنا في صوتين زياده، في حاجه اسمها ايجكشن كليك وفي حاجه اسمها اوبن سناب. ايجكشن كليك واوبن سناب دول الاثنين المسؤولين عن الصوت لما يحصل ابنورماليتي في الفالف اثناء الفتح مش الغلق. خلاص. كل الساوندز بتبقى اثناء الغلق، لكن الاوبن سناب والايجكشن كليك بتحصل في الفتح. قلنا الاوبن سناب للميترال والترايكاسبيد اخوه، وقلنا الايجكشن كليك عن طريق مين؟ للاورطه والبلمونري. هنا ستينوسس اسمعوا بقى هو المفروض المفروض كأن في ريجيديتي فيه، فبنسمع هنا ايجكشن كليك. خلاص في هذا الموضوع. طيب اللي بيحصل يا سيدي ان في ستينوسس ده هو المفروض اصلا الضغط يعلى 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 يعلى. فاهم ازاي؟ هنا في وانت بتعمل كونتراكشن، فيجي هنا كده ماشي يعدي في الاول حبه صغيرين، فالضغط عمال يعلى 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 يعلى، بس يعلى بسرعه. تمام؟ وبعدين يقوم نازل مره ثانيه، بيسموها ايجكشن سيستوليك ميرمر. ايجكشن سيستوليك ميرمر ليه؟ اهو الهارت اهو هيبتدي يضخ في الاول خالص، لسه البريشر هو في الاول لكن البريشر بيعلى قوي. تمام؟ وكمان في ستينوزز يعني عالي عن قبل الفالف، ده عالي قوي كمان عشان يتحكم في ده، فتقوم عالي البريشر مره واحده، يقوم عامل لي صوت الميرمر اعلى. خلاص. يعمل لي صوت الميرمر اعلى ويقوم نازل مطر، فبيسموه ايجكشن نطر مره واحده. خلاص. يبقى ده الاورتيك ستينوزس. الاورتيك ريجيرج. ادي الرسمه بتاعتنا الجميله. ادي S1 S2 سوري S2 S1. خلاص. تاني برضو عشان برضو الناس تثبت في دماغها. S1 بيمثل مين؟ الكلوجر. اي S1 او S2 بيمثل كلوجر اوف فالف. S1 بيمثل مين؟ الميترال واخوه الترايكاسبيد كلوجر. يبقى هنا الميترال والترايكاسبيد مقفولين. المفروض انا عايزهم مقفولين امتى؟ اثناء السيستول، اثناء اثناء الكونتراكشن عشان يخشوا في الشرايين. يبقى هنا اللي بعديه على طول اسمها سيستول، يبقى ده سيستول. الاس 2 بتمثل كلوجر اوف الاورطه والبلمونري. امتى بيقفلوا او عايزهم يقفلوا امتى؟ لما الهارت يبقى ريلاكسد عشان يملى، اسمها دايستول.
يبقى انا اذا الحته دي اسمها سيستول والحته دي دايستول. الاورتيك ريجيرج يعني مرهرط، مش عارف يقفل كويس، لما يقفل يبقى في خرم كده بسيط. تمام. بيعتمد، احنا قلنا بيعتمد الصوت بتاعه على البريشر نفسه. خلاص. طيب هنا لما يحصل الريجيرج دوت، الصوت هنا هيبقى عامل ازاي في هذه الحاله؟ لما يكون هنا هيكون الصوت يا اما نورمال يا اما قليل شويه، لكن في كتير من الحالات بيبقى نورمال، لان هو حصل ان هو الفالف اهو، خلاص ادي الفالف وعدى الدم، بس هو مرهرط، الدم عدى خلاص. لما يجي يقفل ما قفلش كويس، فايه؟ فرجع شويه دم موجودين. خلاص. لما رجع شويه دم موجودين، لما هم راجعين كده اهوت، الدم وهو راجع، فاهم ازاي؟ فيعمل ايه؟ فالبريشر في الاول يزيد يزيد يزيد، وبعدين يقوم قالل مره واحده، يقل مره واحده البريشر. خلاص. الصدفه تقول لك ايه؟ ان البريشر نفسه هو اللي بيقفل امتى؟ بيقفل هنا. لما يقفل هنا فتسمعوا صوت نورمال. خلاص. فالاورتيك ريجيرج هتسمع السكند هارد ساوند يا اما نورمال يا اما ضعيف. ايه حته التفسير دي ممكن ما ايه يعني، مش لو هتلخبطك مش لازم، بس اعرف ان هو في الاورتيك ريجيرج في السكند هارد ساوند بتاعه في الريجيرج هتبقى نورمال او قليل. خلينا في الميرمر. هو ريجيرج يعني ما بيقفلش كويس. الله، انا عايزه يقفل كويس امتى؟ عايزه يقفل كويس في اثناء الريلاكسيشن عشان الدم يملى، ما يتضخش في مين؟ في الشرايين. وامتى الدم بيبقى ريلاكسيشن؟ بيبقى في الدايستول. يبقى اذا هسمع الميرمر بتاعي في الدايستول. خلاص تمام قوي. ادي الهارت في اثناء الدايستول هو مش قافل كويس. خلاص، مش قافل كويس الهارت. هو مش قافل كويس، اللي هو البلمونري مش قافل، مش عارف يقفل كويس. تمام. لما اجي انا اشوفه هنا ايه اللي هيحصل؟ ادي اللي اهو، ادي اللي هو الفالف اهو. خلاص. وفي يعني في ريجارج يعني مش عارف يقفل كويس، فلما اجي يتقفل هيبقى يقفل حاجه بسيطه جدا، في اما يعدي شويه دم. وهنا احنا قلنا الضغط هيبتدي ايه؟ الضغط هيكون زايد، ما هو جاي من تحت، في ضغط المفروض جاي عمال ماشي عشان ايه؟ يمشي هنا البتاع يمشي الدم في البلمونري، فيبتدي كده من هنا. يبتدي المرمر عالي، لان الضغط كان عالي، على ما يريلاكس الفنتركل ويبتدي ايه؟ يقل. خلاص. فهنسمعها هنا ايه؟ دايستوليك ايه؟ دايستوليك ميرمر. تمام كده. ادي حكايه الدايستوليك. طبعا ترايكاسبيد ريجيرج والبلمونري ريجيرج هو زيهم بالظبط. انا عايزكم بقى تعملوا البلمونري والترايكاسبيد نفس الطريقه. تمام. وتقولوا لي هل فهمتوها ولا لا، يعني فهموا دي، والترايكاسبيد والبلمونري هل وصلتوا لها ولا لا.